هذه قال لك عزوج، هذه قال لك عزوج تطلب، عزوج تطلب مسيكينة. يا طفلنا ميمتك اعطي لي صدقة، يا طفلنا ميمتك اعطي لي الصدقة. قالها السيد ايطي، صدت له العزوج قالت له ان شاء الله ربي يجيب لك رعدة بلا سحاب. مشى شوية لقدام عاود رجع طالها 5000 راق. قالها الحاجة هاكي 5000 راق، قولي لي وش معناتها رعدة بلا سحاب؟ قالت له العزوز رعدة بلا سحاب هي ان شاء الله تطرطق على قرآن تاع. تصفيقة حارة. ال portable، ال portable المهم كاين اجمع. المهم ال portable قال لك تخير الزمان يجي حديثكم portable، حفافتكم jetable، واللي ضيق ذي صالحه يسرجي cartable. والله اني قلت سي حما، تصفيق الحما يا اخويا، حما يا حما يا اخويا، الله يحفظه ان شاء الله. صور ياك الكاسيت خارجه خارجه. ال portable سامسونج ولا سوني يتكسل زيدوا شوفوني، فيه الكاميرا والفوتو من كسبه لازم بشروطه. هي المهم في خاطر هذه جماعة هذو نتاع نوكيا نتاع 500,000. قال لك سقط لي جماعة 3 ملايين و4 ملايين يا اخوي، روح والله. سامسونج ولا سوني يتكسل زيدوا شوفوني. سامسونج ولا سوني يتكسل زيدوا شوفوني، سامسونج ولا سوني يتكسل زيدوا شوفوني. فيني والله في ما تديلي ما نديلي، واذا ما عندك نجريلي، تحرق لي لابي سلام، تحرق لي لابي سلام. وكل واحد كاتب message و من البتاسة رح بنعاجو، كل واحد كاتب message و للسرحة. واحد كاتب message و من البتاسة رح بنعاجو، يتهجى بحروف عواجو، SMS تفهم معناه. سامسونج ولا سوني كسل زيدو تليفون، سامسونج تليفوني سامسونج ولا سوني كسل زيدو شوف، سامسونج ولا سوني كسل زيدو تليفوني. شد ال portable يتكلم وصبحان العجوز طول الوقت يظل هو الموبيل اللي لها، الموبيل اللي لها، الموبيل اللي لها. شد ال portable يتكلم من الصبحان للعشو يسلم، وطول الوقت يظل هو والمبيد، المبيد اللي.